هذا ليس صوت أبناء مدينة الاستشهادين، فلنسمع بصوت واحد من أمام قلعة الشهيد أبو إياد. تكبير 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 تكبير. نادي فلاسفة السلاح ورددي، عاشت رجال الفتح عاصفة القتال، فالفتح لا ينسى دماء رجاله. وغدا مع الخالدين من الشهداء، ولكم أنتم أيها الأهل وذوي الشهيد وكل أبناء فلسطين وكل أهل فلسطين، أهل للشهيد وأهل للشهداء. نعزي بك أنفسنا، أن نعزي الوطن، أن نعزي الثورة التي شاركت في ساحات